باسم الحق والخير والجمال، جاهزية سرعة حسم. رسالة لكل الأشاوس ولكل الشعب السوداني. دارين نثبت فيها حقيقة واحدة وبس. الحقيقة إنك تقول قوات الدعم السريع هي قوات سودانية، وهي المفوضة لتحمي الأرض والعرض. الدعم السريع قوات سن قانونها البرلمان السوداني. البرلمان هو المنتخب من الشعب السوداني، إذن الشعب السوداني هو أدى الحقية للدعم السريع إن يحمي الأرض والعرض. من هو الشعب السوداني؟ الشعب السوداني هو أنا وإنت، أختي وأختك وأنت عمك وابن عمك وخالتك وخالك، وهو كل الطيف السوداني. هو الوقع عليك وقال لك أحميني. إذن أنت كمقاتل من قوات الدعم السريع في أرض المعركة من حقك تقاتل، لأنه الشعب السوداني هو اداك الحق، قال لك أحمي الأرض والعرض. الآن جات كتائب إرهابية ولا تمثل الجيش السوداني. نرجع لكلمة الجيش السوداني. كلمة جيش، الجيش هو قوة مقاتلة قوامها 500,000. 500,000 دي مفروض ننطق عليها جيش. إذن الآن البقاتل وبقيادة البرهان ما جيش، حتى كاللقب جيش مفروض ينسحب منها، لأنه كتائب إرهابية. دي تسمى كتائب إرهابية أو مجموعات إرهابية. الجيش هو حاليا الدعم السريع، قوامه 1,500,000 جندي مقاتل رابط كفة في أرض المعركة. ده الجيش، ممكن نطلق عليه جيش. إذن أنت كواحد من الأشاوس موجود في أرض المعركة، خد في بالك واحدة بس، بنت عمك وقعت عليك أو بصمت عليك بالعشرة، وقعت في ورمت صوتها، رمت صوتها ليك أنت، قال لك أحميني. لا تتراجع، معناته أنت من حقك تقاتل لآخر نفس، لأنه بنت عمك قال لك أحميني. كيف قال لك أحميني؟ واحد يجي يقول لي كيف بنت عمي قال لي أحميني؟ لأنه بنت عمك فوضت واحد هو اللي وصل الصوت وهو اللي أدى الحق، وهو في البرلمان السوداني. البرلمان السوداني منتخب من الشعب السوداني، وقع عليك قال لك أنت واحد من قوات، قال لك أنت واحد تابع لقوات الدعم السريع، عليك أن تحمي الأرض والعرض والشرف الدولة السودانية. إذن لو أتراجعت وقعدت في البيت، من حق بنت عمك تسألك تقول لك أنا قلت لك أحميني، تيجي تقعد معي أنا في البيت. من حق بنت عمك تسألك السؤال ده، تقول لك أنا قلت لك أحميني، تيجي تقعد معنا في البيت. من حق، أنا أعطيتك الحق، أنا كمواطن سوداني أعطيتك الحق، أو كمواطنة سودانية أعطيتك الحق تحميني. أنت ما تقول لها أنا كيف أعطيتني الحق، لأنه تقول لك أنت قال لك أنا فوضتك بالبرلمان، اديتك الحق، وكل العالم يشهد بذلك في 2017. من حقك تحميني. إذن قوات الدعم السريع المتواجدة في أرض المعركة، عليكم أن تحموا الشعب السوداني. والكتائب الإرهابية الآن بقيادة البرهان أساسا سحبنا منها كلمة جيش، لأنه هي الآن لا تمتلك القوة التي تطلق عليها كلمة جيش، لأنه الجيش بيتكون من 500,000 جندي، المفروض يكون هنا اسم جيش. والآن الكتائب الإرهابية دي ما جيش، دي كتائب إرهابية في الدولة السودانية بقيادة البرهان. الجيش هو الدعم السريع، قوامه 1,500,000 جندي، ده هنا نطلق عليه كلمة جيش. إذن الدعم السريع هي قوات هو الجيش السوداني. الدعم السريع هو الجيش السوداني الآن الذي يحمي الوطن والإرض والعرض. لا تتراجع من لقبك، لأنه أنت لقبك أنت الآن الجيش، والدعم السريع هي الجيش السوداني. سحبنا اللقب من كتائب من البرهان أو من كتائبه من كلمة جيش، لأنه ما في جيش. الجيش قانونيا كلمة جيش تطلق من 500,000 جندي وانت ماشي فوق. الآن انتوا مقاتلين في أرض المعركة، من حقكم تحموا
المواطن بنت عمك ولا تتراجع، لأنه بنت عمك لو رجعت وقعدت معي في البيت تسألك سؤال، أنا قلت لك احميني، ليه جيت قعدت معي في البيت؟ الشعب السوداني عارف الحاجة الواحدة، الجيش الآن التدافع عنه وفيه مواطن بدافع، حتى الآن في ناس مغيبين ما عارفين الجيش والكتائب الإرهابية، في ناس بدافعوا عن الجيش حتى الآن وهي ما جيش هو كتائب إرهابية. دي ما لو سألوك قال لك في أي زمن سنوته قانون للجيش الآن بقتل البرهان؟ ما سنة بدون قانون، بدون قانون. دي كانت زمان قوات تحمي المستعمر وكده وحقوقه، وكانت يعني شركة أمنية باعتبارها، والآن سحبنا منها كلمة جيش، والجيش حاليا هو الدعم السري الذي يحمي الإرث والعرض. تحياتي عبد العليم.